بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على ميزة العمل مع الفنانين، وغادي نهضروا على الشروط والقواعد اللي خصكم تحترموها باش تنشروا الفيديوهات ديالكم في هذه الميزة هذه ويتقبلوا، وتقدروا حتى نتوما تربحوا او يكونوا عندكم عائد مادي من هذه الميزة هذه. كما كتشوفوا ميزة العمل مع الفنانين. ولكن قبل ما نبداو في الشرح كيف العادة ما تنسوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودابا غادي نرجعوا للشرح ديالنا. كما قلت لكم كتدخلوا لميزه العمل مع الفنانين اللي كاينه في ادوات المبدعين على التيك توك. من بعد كتبان معكم هاد الواجهة هادي اللي فيها بزاف ديال الاغاني. هاد الاغاني يمكن لكم تحطوا عليهم الفيديوهات ديالكم الخاصة وتقدروا تربحوا منها. ولكن باش تربحوا الفلوس من هاد الميزة هادي هناك شروط وقواعد. مثلا غادي ندخل على هاد الاغنية هادي وغادي نشوفوا الشروط اللي طالبين. كما كتشوفوا هنا كيقولوا لكم اول حاجة الا بغيتوا تستخدموا هاد الموسيقى كديروا اضافه الى المفاضلة وغادي تلقاوها في الجهة ديال الموسيقى. هنايا الا جبتي 5 K عندك 10 دولار، 8 K عندك 20 دولار، و 30 K، 15 K عفوا عندكم 30 دولار. يعني شحال ما جبتوا ديال المشاهدات تقدروا تربحوا الفلوس. هنا كاين متطلبات، 4 من المتطلبات الزامي. لا يعد الفيديو الذي ترسله صالحا إلا إذا تم استيفاء كل المتطلبات الآتية. يعني قبل ما تبداو لا فيديو خصكم ضروري تقراو المتطلبات اللي طالبين منكم في هاد الأغنية هادي. من المتطلبات بحال مثلا يعني تستخدموا القالب ديال CapCut ويكون الصور ولا الفيديو ديالكم حصري 100%، ويمكن لكم تبانوا بالوجه ديالكم، يعني تستعملوا الوجه ديالكم من الأحسن، يعني تكونوا نتوما حقيقيين. وكاين هنا الشروط الا بغيتو ديروا لهم ترجمه وتقراوهم. وهنا لتحت كاين اسلوب الفيديو، يعني كيعطيو لكم نماذج من الفيديو اللي تقدروا تشوفوهم وديروا بحالهم، يعني تشوفوا هاد الامثلة وديروا بحالهم. وهنا تحت كاين قوالب، يعني يجب عليك استخدام قالب على الاقل من هذه القوالب في الفيديو لديك، يعني تختاروا شي قالب من هادو ضروري. وكاين تنسيقات الارسال، يعني خص الفيديو يكون فيه اكثر من 8 ديال الثواني، من 8 ثواني على الاقل. وهنا لتحت كاين كما كتشوفوا انتهت الحملة، يعني ماشي كل الاغاني يمكن لكم ديروا لهم فيديوهات، يعني كتشوفوا الاغنية واش يعني مازالت متاحة، حيت كيعطيو لكم الاغنية كتبدا مثلا من 10 في الشهر كتسالي مثلا 28 في الشهر، يعني في هذه المدة. بحال اللي كتشوفوا هاد كاين بزاف ديال الاغاني تسالت لهم الحملة ديالهم. وهنايا الفوق كاين هادو اللي كتشوفوه بالاخضر، يعني 500 اورو او لا 800 دولار. الا جيتو وشفتوا التاريخ اللي حاطين هنايا 23 ابريل وكتسالي في 28 ابريل، يعني خص في هذه المدة تكون حطيتي الفيديو ديالك في هذه الاغنية هذه. يعني كيعطيو لكم وقت محدد، غير كيتسالى داك الوقت يعني كيتسالى يعني الصلاحية باش تحط الفيديو ديالك في هاد الميزة هذه. وملي كتحط الفيديو ديالكم كيدوز المراجعة حتى كيوافقوا عليه، عاد كيحطوه باش يمكن لكم تربحوا منه. وهادشي اللي كان في هاد la vidéo، كنتمنى تكونوا استفدتوا من الشرح اللي درت لكم. الا عجبكم المحتوى اللي كنقدم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.